المتهمة من مواليد 2000، شغلها ربة بيت. اختراق لحرم جامعي من قبل طالبة مخلصة سادس ابتدائي. سادس ابتدائي تدخل لكلية الطب وتداوم طبيعي وياهم وتحضر محاضرات وياهم ومستلمة باج تأييد على أنه هي طالبة مع الطلبة، وبالتالي انكشفت هاي البنية أو الطالبة، ولو ما منكشفة ممكن تخلص دراسة وتصير طبيبة. هل هذا جائز؟ هل إحنا الآن ما أريد أجرح أحد وأقول انفلات، هسه أنتوا شو سموها سموها، ولكن من الصعوبة أن نصف.